حسين في كل يوم بابتعادنا عن الصلاة في المساجد. إن كان دين محمد لم يستقم إلا بقتلي. يا سيوف خذيني، ذكر العدوان، ذكر العدوان صلاة النبي من صالته. اقرأ اقرأ وياي. غنى فوق الروس سيفا وما يثني ضربته، صرخ والعدوان ظلت ترتعد من صرخته. ينضم برمحه سيفه من العزم ينثر شرى. اي مأجور مأجور. اتزلزلت من شد عليها وثغرب وسكنه ابتسم، والعساكر شطر مرمي على الثرى وشطر انهزت. ما نجت من سيف بن حيدر علي لولا السهم. ايش سوى السهم هذا؟ شق قلبه. ويل عليك يا ابا عبد الله. شق قلبه وخريت للضا غضى فوق الأوعار. شق قلبه وخرب السجاد عن ظهر المهر. ايه يا حبيبي. شق قلبه وخرب السجاد عن ظهر المهر، وظل عالج بالسهم وانخسف صندوق الصدر. واتكى واستخرج يا ويح قلبي من الظهر، والقلب منا مزاق والدم جرى شبه لنهار. وضعف من نزف الدم وظل يتقلب بلوهاد، جمع بيمينه وشماله من الترايب له ساد، والسد الخد وشبح لمخيم نسل لمجاد. وانغش عليه وبقى مطروح مده من النهار. الخيل هجمت وقفت زينب على التل تندبه، تصيح يا ابن امي ادركنا. فتح عينه وانتبه، شاف زينب والعوايل فارات من الخبه. صاح خيي عز علي يسلبونك هالاشرى، ردي الخدرك يا زينب ويسي من نهضتي. ما الذي منعك عنا ابا عبد الله؟ شل مخليك ما تقوم تنجدنا وترقذنا؟ سهم المثلث يا محزونة استخرج مهجتي، خايف ايتامي تذوب قلوبها من شوفت، خايف سكينة واخوها قلبها يصيب انذعة. نادت انا ودي اوصل مصرعك وانجدل، لكن شبيدي لازمه لازمه ذيالي. ولو يقدر السجان
ينهض كان خدك انوسدى وبالدمع نغسل الطبرة. تدري الغربة ضعضع عزوم ضعضع عزوم الرجاجي واني وحيدة وعائلة ومجبيل ومجبيل علي ليل ومن الصبح باكر يا خويا عنك نشيل والظل عارب هالفلا واحنا ضعيف. أحسين بعدك لا هنا عيش ولا لذة مشارب. ها نحن بعدك يا غريب الدار قد صرنا غرائب. يا الله تفضل.